لذلك انا بنصحك جدا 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 من اول هنا انت لازم تكتب، لان الحاجات اللي انا هقولها دي هي حاجه مهمه جدا جدا جدا، وهتبقى بالنسبه لك نقله في مستوى الفهم عشان تبتدي تدرك حركه الشرط. متفقين؟ عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. في البدايه انا حابب اعرفكم بنفسي، انا دكتور مختار. ده اول فيديو انا بنزله هنا على اليوتيوب. المحتوى اللي بيتم تقديمه هو عباره عن لايف اكسكيوشن على الماركت، يا اما تحليل اسبوعي، يا اما تحديث للتحليل الاسبوعي، يا اما سلسله شروحات او منتورشيب. طبعا دي كانت مقدمه بسيطه للمحتوى اللي هيتم تقديمه على اليوتيوب، ولكن المحتوى ده هيكون بشكل منظم. المحتوى اللي انا بقدمه بيكون محتوى تعليمي فقط، والمحتوى ده بيتم تطبيقه لايف على الماركت من اجل تحقيق اكبر قدر من الاستفاده ليك كمتابع لدكتور مختار. انا مش عايز المقدمه تبقى طويله اكتر من كده، وبالتالي هبدا معاكم باول فيديو هيتم تقديمه هنا على اليوتيوب، الليكويديتي او السيوله. عشان تفهم يعني ايه كلمه السيوله او تفهم يعني ايه الليكويديتي، انا هنا هتكلم عن 5 اشياء مهمه لازم تحطهم في الاعتبار، ولازم تبقى فاهم انك بدون ال5 حاجات دي انت هيبقى معاك مشكله في انك تلاقي السيوله بشكل صحيح. طيب عشان انا هتكلم عن السيوله، اذا لازم اتكلم عن 5 محاور اساسيه تخص الليكويديتي. اول محور هو ما هي السيوله، ثاني محور اين توجد السيوله، ثالث محور ايه هي انواع السيوله، رابع محور كيف تتكون السيوله، خامس محور ما هي اشكال السيوله. جميل جدا. اول محور معايا هو ما هي السيوله. بكل بساطة السيولة هي عبارة عن الفلوس أو الأموال. وهنا أنا لما بتكلم عن الأموال فثق تماما أنا هنا مش بتكلم عني أنا كتريدر أو بتكلم عنك أنت كتريدر، لا. أنا هنا لما بتكلم عن الأموال فأنا هنا بتكلم عن اللارج انستتيوشنال فاندز أو عن المؤسسات المالية الكبيرة. طبعا عشان أفهمك كلمة السيولة ولكن في شكل مبسط فأنا ممكن أختصرها في كلمتين، وهي عبارة عن إن الماركت يتنقل من مكان أقل لمكان أعلى، او من برايس ليفل اقل لبرايس ليفل اعلى في حاله ان كان الماركت بيتوجه في الاتجاه الصاعد، او ان الماركت يتوجه من برايس ليفل اعلى لبرايس ليفل اقل في حاله ان كان الماركت بيتوجه للاتجاه الهابط. وطبعا في حاجتين محتاج اتكلم عنهم عشان الناس تبتدي تفهم معايا حركه الماركت. رقم واحد هي ان الماركت مش بيتحرك بضغوط البيع او ضغوط الشراء، يعني ما فيش حاجه اسمها في بياع قوي خلى السعر ينزل او في مشتري قوي خلى السعر يتحرك للاعلى. ده اول شيء. تاني شيء الماركت ده توتالي كنترول، بيتحرك بنفس التكرار دايما، لان في الاساس الماركت ده بيشتغل بالاي اي او بالارتفيشال انتليجنس، وهو عباره عن 3 برامج هم الكودينج والبروجرامينج والسنتكس. وبالتالي عشان اقدر اوصل لك فكره الليكويد دي لازم تفهم ان الليكويد هي كمان مش مجرد سيوله، بل بالعكس هي عباره عن ماركت فانكشن او هي وظيفه للسوق. السوق لازم يعملها عشان يتوجه في الاتجاه المعاكس او يتم فيها ديستريبيوشن للفلوس دي او توزيع للفلوس دي. وبالتالي انا كده ابقى خلصت اول محور وهو ما هي السيوله. طيب تاني محور اين توجد السيوله؟ بكل بساطه السيوله دايما بتكون موجوده فوق القمم وتحت القيعان. طبعا ده الكلام اللي انت هتلاقيك دايما بتسمعه، لكن انا لما بقول لك فوق القمم والقيعان انا هنا بتكلم عن very specific levels. ال very specific levels دي هي بتكون يا اما daily high او daily low، session high او session low، weekly high او weekly low، monthly high او monthly low. وبالتالي دي انواع السيوله اللي انا دايما بدور عليها. ليه؟ لان فوق قمم الجلسات وتحت قمم الجلسات لو انا متداول انتراداي دايما السيوله هتكون موجوده فوق القمم بتاعه الجلسات او تحت القيعان بتاعه الجلسات. ولكن مع الاخذ بالاعتبار ان كمان لو انا عندي ديلي كاندل او شمعه فريم يومي، لازم تفهم كويس ان قمه الشمعه دي وقاع الشمعه دي دايما بيكون ليكويد او دايما بيكون سيوله. وبكده انا انتهيت من المحور الثاني وهدخل في المحور الثالث وهو هي انواع السيوله. بكل بساطه انا عندي نوعين من انواع السيوله. النوع الاول هو الانترنال رينج ليكويديتي، النوع الثاني هو الاكسترنال رينج ليكويديتي. طيب خليني اوضح لك ده بمثال بسيط. طبعا اغلبنا بيشوف الماركت دايما بيكون ماشي في الشكل اللي انا بوضحه لك دلوقتي، وبالتالي لو خدت بالك ان الماركت طول ما هو بيتحرك في المنظر اللي موجود هنا، فانا عشان اقدر احكم على الانترنال رينج او الاكسترنال رينج فبالتالي انا دايما بمسك القمه والقاع. دي اعلى قمه موجوده عندي وده اقل قاع موجود عندي، وبالتالي القمه
والقاع اللي موجود هنا هو عبارة عن external range liquidity بالمنظر ده. ده كمان external range liquidity. طيب ليه ده external؟ لأن بكل بساطة أنا عندي قمة وقاع، القمة والقاع دول رئيسيين، تحتيهم قاع 2 3، فبالتالي البرايس ران اللي موجودة قدامي هنا القمة والقاع بتاعها هو عبارة عن external range liquidity، في حين أن القيعان اللي موجودة في النص ما بينهم هي عبارة عن internal range liquidity بالمنظر اللي انت شايفه ده. ده internal، ده كمان internal. طيب الشكل ده او الفورميشن ده انا بشوفه فين؟ بكل بساطة لو انا دخلت على شمعة فريم زي الفريم اليومي، طبعا الشمعة دي تعالوا نفترض ان الشمعة دي شمعة ايجابية، فالشمعة دي على الديلي تايم فريم هيبقى منظرها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا بالاضافة لو انا عملت لها ويك من هنا وويك من هنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، فانا عندي الشمعه دي على ديلي تايم فريم. الشمعه دي على الديلي تايم فريم، طبعا لو انا نزلت على فريم زي فريم الساعه، لان دايما طبعا ده كلام ادفانسد لسه هتكلم عنه قدام، ولكن عشان انا اخد برايس اكشن او اخد فكره السعر هيتحرك ازاي على الفريمات الصغيره، لازم افهم الديلي تايم فريم بيعمل ايه. طالما انا فهمت الديلي تايم فريم بيعمل ايه، انا بنزل على الفريمات الصغيره زي فريم الساعه. يبقى لو خلينا كده نوع من انواع التوضيح، ده عندي الديلي تايم فريم، وفي نفس التوقيت عندي ده ال1 اور تايم فريم. اذا على الديلي تايم فريم انا هشوف المنظر اللي انت شايفه ده، وهو عباره عن 1 كاندل او شمعه واحده بس، في حين على ال1 اور تايم فريم او على فريم الساعه هلاقي المنظر اللي موجود هنا. وبالتالي الاي ار ال او الاكسترنال رينج ليكويديتي اللي موجود هنا هو عباره عن القمه اللي موجوده هنا. خليني اوضحها لك بالشكل ده. القمه اللي موجوده هنا هي external range liquidity، في نفس الوقت القاع اللي موجود هنا بالشكل ده هو external range liquidity. يعني قمة الشمعة هي external range، قاع الشمعة هو external range، على فريم الساعة القيعان الداخلية اللي موجودة هنا هي internal range liquidity. اتوقع ان الصورة ابتدت توضح، ومع الوقت انا متأكد الناس هتفهم الماركت بشكل افضل. وما تنساش ان معايا كل حاجة هطبق لك عليها لايف عشان تبتدي تفهم الماركت بيتحرك ازاي، ولكن انا دلوقتي بديك الصورة بشكل مفصل عشان تبتدي تفهم او تبتدي تبني فكرة، بحيث ان انا لما ابتدي اطبق ده على الماركت لايف تبقى انت فاهم، ودايما ما تعانيش في فهمك للفريمات الصغيرة. وبكده ابقى انتهيت من المحور الثالث، وهدخل في المحور الرابع والخامس، لان هم انا بعتبرهم متصلين ببعض وفي نفس الوقت دول اهم حاجة في الشرح بالنسبة لي. لذلك انا بنصحك جدا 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 من اول هنا انت لازم تكتب، لان الحاجات اللي انا هقولها دي هي حاجة مهمة جدا جدا جدا، وهتبقى بالنسبة لك نقلة في مستوى الفهم عشان تبتدي تدرك حركة الشرط. متفقين؟ متفقين. طيب المحور الرابع كان هو كيف تتكون السيولة. المحور الخامس كان ما هي أشكال السيولة. جميل جدا. لو تفتكر أنا قلت لك إن أنا عندي قمة الشمعة هي عبارة عن external range liquidity، قاع الشمعة هو عبارة عن external range liquidity، والinternal range liquidity هي عبارة عن القيعان الداخلية اللي موجودة ما بين القمة الرئيسية والقاع الرئيسي. متفقين؟ متفقين. طيب خلينا نشيل الحاجات دي ونشرح حاجة مهمة جدا، وهو الكونسبت أو المفهوم بتاع الفير فاليو جاب. طيب هي إيه الفير فاليو جاب؟ خليني بس أشيل اللاين أو الدوتد لاين ده، وخليني أعمل كوبي للثلاث حاجات دول بالشكل ده، وخليني أنسخهم مرة تانية بالشكل اللي أنت شايفه هنا، وخليني اشيل ده. طيب ده الاكسترنال، ده الاكسترنال ده انا مش عاوزها. طيب كلمه فير فاليو جاب هي عباره عن ان انا يكون عندي باترن، الباترن ده هو عباره عن 3 شموع بالمنظر ده. الثلاث شموع دول لازم قاع الشمعه رقم 3 ما يحصلش بينه وبين قمه شمعه رقم 1 اي تلامس، وبالتالي اللي موجود عندي او الفراغ اللي موجود عندي بالشكل ده، خليني اعمل كده، الفراغ اللي موجود عندي ما بين قاع شمعة رقم 3 قمة شمعة رقم 1 ده اسمه
فير فاليو جاب. وبالمناسبه ده اهم شكل في السيوله، لان انا قلت في محور رقم 5 ان انا هتكلم عن اشكال السيوله. طبعا اشكال السيوله كتير، بتبقى موجوده في شكل ريلاتيف ايكوال هاي، ريلاتيف ايكوال لو، بتبقى موجوده في شكل ان افشنسي او فير فاليو جاب. وبالتالي الفير فاليو جاب هو من اهم اشكال السيوله. وعندي في نفس التوقيت نوعين تاني، وهما الباي سايد ليكويديتي او ريلاتيف ايكوال هاي، سيل سايد ليكويديتي، وهو الريلاتيف ايكوال لو. الشكل الثاني هو الترند لاين. طبعا الريلاتيف ايكوال هاي ان انا يكون عندي قمتين بالمنظر ده، والريلاتيف ايكوال لو يكون عندي قاعين بالمنظر ده. طيب هو ايه المنظر ده؟ المنظر ده لما انا اقول لك ان انا عندي باي سايد ليكويديتي او عندي ريلاتيف ايكوال هاي، ده معناه ان قمه رقم 2 ما قدرتش تاخد قمه رقم 1. في نفس التوقيت لو قلت لك عندي سيل سايد ليكويديتي او ريلاتيف ايكوال لو، ده معناه ان قاع الرقم 2 برضه ما قدرش ياخد قاع رقم 1. اتوقع الكونسبت ده بسيط، ان انا يكون عندي قاع ما اخدش القاع اللي قبله، قمه ما خدتش القمه اللي قبليها. ده بالنسبه لي عباره عن سيوله. ليه؟ لان في ناس كتير بتشوف المنظر اللي انتوا شايفينه ده كمنطقه سبورت او كمنطقه ريزيستنس لحركه السعر. طبعا لو ريلاتيف ايكوال هاي الناس هتشوفه ده منطقه ريزيستنس، لو ريلاتيف ايكوال لو الناس هتشوفه منطقه سبورت لحركه السعر. طيب ازاي بقى بتتكون السيوله؟ عشان انا افهمك اللي انا كنت بشرحه دلوقتي، فانا عندي هنا الفير فاليو جاب اللي موجوده هنا. طبعا لو انا عندي الشموع في اتجاه صاعد فالجاب دي جاب ايجابيه، وبالتالي عشان السعر يبتدي يكون سيوله فانا لازم استنى الشمعه رقم 4 تنزل للجاب اللي موجوده هنا. يعني عايز اشوف شمعه تفتح بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده وتنزل في شكل سلبي. خليني اغير اللون وخليني اشيل الميدل لاين. مجرد من ان هي تنزل للجاب السعر يبتدي ياخد منيها رياكشن. برضو عايزين نفهم بشكل اوضح يعني ايه السعر بيكون سيوله. طيب تكوين السيوله دايما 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 بيحصل داخل الفير فاليو جاب. ليه؟ لان هي منطقه حصل فيها امبالانس او حصل فيها عدم توازن سعري، وبالتالي مجرد وصول السعر ليها بالمنظر ده فالشكل اللي هيوصل ليه السعر داخل الجاب اللي موجوده هنا بتبقى بالشكل ده، ومن بعديها السعر يبتدي يجمع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بالطريقه دي السعر بيبتدي يبني مشاعر او يبني سنتمنت عشان الناس تبتدي تدخل. طبعا منطقه التجميع اللي انتوا شايفينها دي بالشكل ده، لو تاخدوا بالكم الحركه في الاساس طول ما هي ماشيه هي ماشيه في حركه داون موف، لان الشمعه دي لو هي شمعه فريم يومي زي ما انت شايف فعلى الفريمات الصغيره انت هتشوفها ماشيه بالشكل اللي انت شايفه ده. وبالتالي الناس بتستنى ايه؟ الناس بتقول لك انا ماشي في ترند بيعي او ماشي في ترند هابط. فالناس كتير جدا بتستنى كسر القيعان اللي موجوده هنا كنوع من انواع ايه؟ كنوع من انواع البريك اوت. وبالتالي مجرد ما السعر يكسر المنطقه اللي موجوده هنا بالشكل ده ناس كتير جدا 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 هتبتدي تخش صفقات بيع. وبالتالي لو جيت اسالك الستوب بتاعهم هيتحط فين؟ هيتحط فوق القمم اللي موجوده هنا. ليه؟ لان هم هيشوفوا المنطقه دي هي عباره عن منطقه ريزيستنس او عباره عن منطقه مقاومه للسعر، وبالتالي الناس بتبتدي تخش صفقات بيعيه الستوب لوس فوق القمم اللي موجوده هنا. ولكن اللي بيحصل ان السعر يصعد بقوه للاعلى. وده اللي خلاني اقول لك ازاي السيوله بتتكون، وخلاني في نفس التوقيت اقول لك ان السيوله هي مش برضو عباره عن الفلوس، ولكن هي عباره عن ماركت فانكشن او عباره عن وظيفه السوق دايما بيعملها عن طريق تكوين السيوله في مناطق التجميع. وبناء على بناء المشاعر فالناس بتشوف المناطق التجميعيه دي داخل الجابات الشرائيه، لان انا الفلو عندي بولش او الفلو عندي ايجابي فالناس كتير بتخش صفقات بيع. الستوب لوس بيكون فوق القمم اللي موجوده هنا ويتفاجئوا ان السعر صعد بقوه لكوت كل القمم اللي موجوده هنا. وطبعا اللي انتوا شايفينه ده هو عباره عن الباور اوف 3 او الاي ام دي او في ناس بتقول عليه السي ار تي، ولكن ده مش موضوعنا. الكلام ده كله انا لسه هتكلم عنه بشكل فيري ادفانسد على الماركت لايف، ولكن انا يهمني ان انت تفهم الكونسبت او المفهوم بتاع الليكويديتي او السيوله. لان مجرد فهمك للمفهوم ده انت بالتبعيه طريقه التعامل بتاعتك مع الشرط هتتغير 180 درجه. وبكده انا انتهيت من المحاضره الاولى وهي محاضره السيوله. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.